نحط بقى كده، نزود لها ممبار. انا كنت سامعه بتتكلم مع عيالها، عايزه تجيب ممبار. ايه ده؟ الحمامية دي، يلا نحطها لها بالمره. ام محمود اكيد بتحبها، اكيد بتحب الحمام، مش حد ما بيحبش الحمام الا انا. واللاستين كمان. ازود ممبار ولا ايه؟ غرفتي يا توته؟ غرفتي لنا الاكل عشان نيجي نتغدى. يا ماما بغرف اهو. طيب يا حبيبتي، يلا. الله ينور. ايه الطبق ده اللي انت بتحطي فيه ده؟ هفهمك. اه. عارفه ام محمود؟ ام محمود مين؟ الخطبه يا ماما، جارتنا يا ماما. اه. بعمل لها طبق. طبق؟ طبق ايه؟ دي الحماميه دي بتاعت اختك، هي اللي بتحبها. ده انا جايبه واحده بس. ماما والممبار. استني ام محمود نحط لها حتتين كيكه، إيه، طبق فاكهه كده. ايه ما ده؟ عشان كده يا ماما. عشان كده ايه؟ بصي البت مريم صاحبتي اه. كانوا عاملين مشاوي ومكرونه بشاميل ورقاق، وديت لها. ايوه. تقوم ايه بقى ام محمود تعمل ايه؟ اه. تديها ورقه لسته كده اه. فيها كل اسامي بقى ايه اللي عندها، الدكاتره والمهندسين والضباط كل واحد شغال في بنك ومش عارف ايه. حطت لها لسته وقالت لها خدي نقي العريس اللي انت عايزاه. يا فالبت سلام. مريم تسكت؟ لا. بالاكل. بالاكل تسكت. امم. عملت ايه بقى؟ امم. نقي الدكتور. اه. وقالت لي يا بنتي ده عندها لسته جميله ومش عارف ايه. فانا امبارح لما انت كنت عامله كيكه اه. وعطيتيني حتتين، امم. فقلت لها يا ام محمود فين الليسته؟ تقول لي اه. لسته ايه؟ قلت لها الليسته اه. صاحبتي لسه جايالك وعطيتيها لها، كان فيها دكاتره. تقول لي ايه بقى يا ماما؟ اه. تقول لي الليسته. ده انا مش لاقيها دلوقتي. طب فوتي عليا يوم تاني يا سلام. اكون دورتلك على الليسته. بقى هي فانا قلت كده بقى ام يبقى محمود حسب عملت الاكل. كده. لقيتك بقى اه. عامله ايه؟ ممبار. ده انا يا بنتي دي الاكله دي، ده احنا نفسنا فيها من زمان وانتي معلش يا ماما، عارفه. معلش تتعود، اصل العريس ما والحماميه، يتعودش. مش يمكن ده الاقي هو نص نصيبي. كيلو ممبار يا توته، نص كيلو ممبار وسنيد جلاش صغيره، وبجيب حماميه واحده عشان اختك هي اللي بتحبه. ايوه يا ماما نديله انا ام جدع. محمود. معلش يا ماما، مش يمكن الاقي زوجي قرة عيني. واحنا بقى ما ناكلش. مش مشكله، الاكل يتعود، العريس ما يتعودش. انت عارفه احنا في زمن مفيش عرسان، وانت عارفه. وهي بقى لازم تديها بقى حمام وممبار عشان توريكي الليسته ايوه وتفتكر الليسته مكانها فين. ايوه، ما بصي هتعمل يا ايه؟ هنعمل اختي. ايه طيب يا ماما؟ هي اهم على بطنها. ناكلها عشان تفتكر، يمكن تلاقيها. ممكن واطلع ادور معاها كمان، لو ما لقيتش اه. هاخدهم وانزل. مش اه. هسيبهم لها. لا، ده انت كمان لازم تاخدي معاكي طبق فاكهه. اه، امال بقى ممكن ايه؟ الفاكهه المره الجايه بقى في التعارف ولا حاجه. امال ايه؟ يا ايوه. سلام، سيبي يا بت اه الطبق ده. لا يا ماما، لا انا ماشيه. انت يا بت، انت يا بت. اخد ده كمان معايا ولا هو ده بس كفايه؟ يا نهار ابيض، مش هنتغدى. يلا ماما، يلا مع السلامه.